أما نبينا عليه الصلاة والسلام فقد أخبر عنه ابن عمه عبد الله بن عباس رضي الله عنهما كيف كانت حاله إذا دخل رمضان. فقال عبد الله بن عباس كما في صحيح البخاري ومسلم: كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في رمضان، أجود من غيره من الأيام، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل فيدارسه القرآن، وكان جبريل يدارسه في كل ليلة من رمضان. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أشد بالخير من الريح المرسل، والريح مشاهدة عند الناس. ابن عباس يخبر أنه أشد من الريح. الريح لا تفرق بين صعود الجبال ونزولها، الريح لا تفرق بين البر والبحر وبين الرمل وغيره، الريح سرعتها معروفة. كان عليه الصلاة والسلام لا تعيقه العوائق مع كثرة مشاغله ومسؤوليته، فهو يدير دولة وهو يحافظ ويرعى أمة ويعلم المسلمين ويستقبل الوحي ويتحمل همومهم، كل ذلك لا يصرفه عن الإقبال على الله. فإن نحن يا عباد الله ماذا عندنا من الهمم؟ ماذا حصلنا من النيات؟ ماذا عقدنا من العزائم لاغتنام الفضائل، لاغتنام هذا الخير العظيم؟ انتبهوا يا عباد الله، لا نكن من الخاسرين، فإن رمضان ليس عرضا مجانيا، هذه النعم ليست لعب، من لم يجتهد فيه فالأمر عنده سهل، ربح شيء خسر شيئا من الربح، وإلا فقد حصل رأس المال. لا، الأمر عظيم، فإن من عرضت عليه النعم وأعطيت له فلم يستثمرها ولم يقدرها حق قدرها ولم يشكرها حق شكرها عادت في حقه نقمة، عادت في حقه نقمة. إذا أعطيت من تحب العطايا فرماها، أكرمته بالإكراميات فنبذها فلم يبالي بها، ماذا تسميه؟ ماذا تنظر إليه؟ لو أنك أعطيت رجلا ابنتك، أكرمته واخترته على الناس وزوجته، فلم يكرمها ولم يحافظ عليها ونبذها، ماذا سيكون لديك من الازدراء به؟ لو أعطيت رجلا مبلغا من المال فأخذه ورماه، ماذا سيكون شعورك نحوه؟ هذا ربكم آتاكم أيام معدودات وجعل في ضمنها وطياتها من الكرامات والخيرات والعطايا والمنح، فإن كنا فيها من اللاعبين الساهين غير المبالين ما حالنا عنده؟ يوشك أن يكون حال البعض ما أخبر عنه النبي عليه الصلاة والسلام في حديث جابر بن سمرة وأبي هريرة وغيرهم عند الطبراني وغيره، أنه عليه الصلاة والسلام قال: أتاني جبريل فقال لي: يا محمد، رجل أدرك أبويه على الكبر أحدهما أو كلاهما فلم يغفر له ولم يدخله الجنة، جاءه الباب فلم يدخله الجنة، أبعده الله، فقل آمين، فقلت آمين. ثم قال لي: يا محمد، ورجل أدركه رمضان فخرج ولم يغفر له، خرج رمضان ليلة بعد ليلة بعد ليلة بعد ليلة ولم يغفر له، أبعده الله. هذا الذي يقول أبعده جبريل، أبعده الله، فقل آمين، فقلت آمين، فقلت آمين. ما معنى أبعده الله؟ أبعده عن رحمته وعن الخيرات، جاءه الخير عرضت عليه فنبذها ولم يبالي. متى يعرف ربه؟ متى يعرف الله سبحانه وتعالى؟ متى يعرف الصبر من أجل الله؟ آتاه الله بدنا صحيحا، أعطى الدنيا نصيبها من هذا البدن وأعطى الشهوات، متى يعطي ربه من هذا البدن نصيبا؟ متى يتألم بدنه الركب والظهر من أجل الله؟ متى أحسست بالآلام لله؟ متى وجد هذا؟ أحس الناس بآلام الأحجار وآلام كسب الرزق وغيرها، أين الآلام لله؟ من الناس من يتألم ويمرض ويصاب بمصائب في جسده للعبة رياضية ويتحمل ذلك. ماذا حصل في أجسادنا لله؟ ماذا وجدنا من الظمأ والجوع وكبت النفوس وتصبيرها في المساجد لله؟ ولهذا سمي رمضان شهر الصبر. من لم يعرف ربه هنا ولم يكافئ بذل ربه هنا وفضل ربه هنا، قال جبريل: أبعده الله، فقل آمين، فقلت آمين. فيا أيها المسلم الكريم، اتق الله واحذر على نفسك من انتقام الله، فإن بطش ربك لشديد، وإن الله يقول ويحذركم الله نفسه. انتبه أن تكون ممن لا يعرف لنعم الله قدرا ولا وزنا ولا رعاية. هذا نبي الله صلى الله عليه وسلم غفر له ما تقدم من ذنبه، ومع هذا يدارس جبريل، هو إياه يدارس القرآن ويقوم الليل ويصوم النهار ويكابد الليالي، ويوصف بأنه أشد اجتهادا من الريح المرسلة عليه الصلاة والسلام.